كشف الدجى بجماله، بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، حسنت جميع لسانه. صلوا عليه وآله، صلوا عليه وآله. الحمد لله، الحمد لله الذي علم بالقلم وعلم الإنسان ما لم يعلم، وأرسل إلينا رسوله النبي المكرم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ورضي عن أصحابه وتابعهم بإحسان ومن سار على سننهم فعلم وعلم وتعلم. أما بعد، رئيس الحفلة المعقب وأساتذتي وإخوتي، أريد أن ألقي أمامكم خطبة وجيزة مهمة حول الموضوع الوقت هو الحياة فلا تقتلوه. إخواني الكرام، لقد أرشدنا الله في كتابه الكريم على لسان نبي عظيم إلى أهمية الوقت والتوقيت في حياتنا وأعمالنا، فرسم لنا الأحكام الشرعية وعدد لنا أوقاتها ومواعيد أدائها، وحذرنا من التساهل والتجاوز بها عن توقيتها، وفي ذلك منه سبحانه تعليم وتربية لنا على تنظيم الأعمال والقيام بها في مواقيتها المحددة. فقال عز وجل: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. زملائي العظام، إنكم على علم جم بأن طبيعي شيء أمر منكر قبيح جدا، ولكن فوق ذلك المنكر أن يعطي الإنسان وقته، لأن الوقت هو النعمة الأولى التي أعطاها الله سبحانه وتعالى الإنسان من نعمه الثمينة، فلذلك هو الأغلى والأثمن والأنفس من كل نعمة، حتى من كل شيء، كما يقول الوزير الصالح يحيى بن بيدة: الوقت أنفس ما أريد بحفظه، الوقت أنفس ما أريد بحفظه، وأراه أسهل ما عليك يضيق. أكتفي بهذه الكلمات.